القصعه تاعنا كيسان تاع السكر دي هنايا نحكو هاد le zeste مع السكر باش يعطينا الذوق شباب. عندي زوج كيسان، عندي كاس تاع الماء، نحطو لها كيسان حتى هي السكر تاعنا هنايا. السكر ماشي لازم مرة على مرة نشوفوا السكر تاعنا ها هو يدوب. زريعه البسباس هادو هما الاساس تاع الكعك. الشنان فاش فيه الالياف نوريه له. جنجلان ها هو جنجلان نحمصته. نص كاس تاع الكاوكاو نحيد مصته. كيلو تاع الفرينة، هي قطرة تاع الخل، الخل كنحافظ. هذا شوفوا القوام هنايا. كيلو تاع الفرينة كامل. راني رايحة نزيد هذه راه تلصق وهذه راها مليحة. هذا هو القوام تاعها. انا ما عجنتها ما والو. هنايا ندلكها هنايا هكا. الاول هذا نرميوه. انا هنا راني نعبر بيدي هنا. هذا هو بقى قرطب. نديرو البيض وهي نسكافيه.